السلام عليكم الاخوان، مرحبا بكم. نتمنى ان شاء الله تكونوا في يعني رجعتوا مزيان وما يكونش ان شاء الله شي اوبستاكل عندكم ان شاء الله، والله يوفق الجميع. غادي نزيدكم هاد الكيستيون هذه كيستيون مختارة من عندي، هذه اختاريتها من عندي. حاولوا حتى هي ان شاء الله تخدموها. هي كتصب في نطاق النت في هاد لي موديل هادو اللي عندكم ان شاء الله في الموتور تيرميك. بالنسبه للبروميير كيستيون عندنا قالك دون ان موتور تيرميك ا ايسونس ا 4 طون. ان موتور تيرميك ا ايسونس ا 4 طون ا 4 سيلندر 4 طون ا 4 سيلندر 4 طون. عقل معايا 4 طون ا 4 سيلندر صافي ا 4 سيلندر اون لين. Les caractéristiques thermiques, les caractéristiques techniques suivantes. L'alisage عندنا 60 ملم. La course 90 ملم. Le volume de la chambre de combustion 12 cm cube. 12 cm cube. Ça fait 12 cm cube. Volume de la chambre de combustion. Première question, calculer. Première question, calculer. La cylindrie unitaire, la cylindrie totale, le temps de compression. Ça fait هذا سهل. La cylindrie unitaire ما عرف كيفاش كتحسب. La cylindrie totale et le temps de compression. Ça fait le temps de compression. Troisième question, dans quel but utilise-t-on un compressiomètre? شنو هو الهدف باش كنستعملو هاد الكومبريسيومتر؟ علاش وقتاش كنستعملوه؟ Quatrième question, tracer et interpréter le diagramme réel d'un cycle à 4 temps. Tracer et interpréter le diagramme réel d'un cycle à 4 temps. Cinquième question. Tracer et interpréter le pur de distribution d'un cycle à 4 temps. D'abord, le pur, le diagramme. D'abord, la pure de distribution d'un cycle à 4 temps. Sixième question. De quoi se compose le gaz d'échappement? Le gaz d'échappement, منش كيتكون؟ معروف داك الغاز ديشابمون اللي كيخرجنا في ليشابمون. داك الغاز هو مناش كيتكون؟ شنو هما لي كومبوزون ديالو مناش كيتكون؟ سيتيام كيستيون. كيل اي لو رول دو كاتاليزور؟ الفو الكاتاليزور هو اللي كيكون في البون ديشابمون. شنو هو الدور ديال الكاتاليزور؟ كيل اي لو رول دو كاتاليزور. huitième question. Comment fonctionne le ventilateur d'embrayage? Comment fonctionne le ventilateur d'embrayage? هنا بطبيعة الحال غادي dans le circuit de refroidissement. Ça fait? Comment fonctionne le ventilateur d'embrayage dans le circuit de refroidissement? السيركوي ديال الرفروديسمون عندنا فيه واحد فونتيلاتور دومبرياج، يعني كتخدم الكتريك بلومبرياج. فيه المهم داك لومبرياج فيه الشومانيتي كنسميو امبرياج الكتريك. قال لك كومون فونكسيون لو فونتيلاتور دومبرياج دون لو سيركوي دو رفروديسمون. نافيام كيستيون. Quelle est la fonction de chacune des sopapes de bouchon de remplissage de liquide de refroidissement? Le bouchon de remplissage ديال liquide de refroidissement اللي كاين في الرادياتور عنده هذاك سو دي سوباب. عنده واحد فيه جوج ديال لي سوباب. فهمتي؟ قال لك كي لي لو فونكسيون ديالهم، كيفاش كيخدموا. فهمتي؟ يعني كيفاش كيخدموا هادوك لي سوباب.
راه فيه واحد جوج ديال الصباب، داك البوشون فيه واحد جوج ديال الصباب كيفاش كيخدموا وشنو هو الدور ديالهم. صافي. اذا كنتمنى بانه يكون هادشي واضح، ما فيش شي حاجه، وان شاء الله نتمناو عاوتاني يكون ان شاء الله يكون داكشي يكون سهل. صافي. وحاولوا تجاوبوا على هاد الاسئله في هاد الايام القليله اللي بقات لكم ان شاء الله، وحنا على اتم الاستعداد معكم. علاش درتنا هاد لي كيستيون وكنعاود نكثروا في لي كيستيون؟ باش ياك ما الله ان شاء الله راه كثرت لي كيستيون وبنادم كيجاوب على لي كيستيون وكثرت ديال لي كيستيون، راه غادي يفهم بها بزاف الا وغادي يلقى واحد النسبه ديال لي كيستيون غادي يلقاها قدامه. جاوب على لي كيستيون، جاوب على هاد لي كيستيون، راه النسبه ديال لي كيستيون راه غادي تلقاها قدامك وتلقى راسك بانك مجاوب عليها وعارفه، وما تبقاش تلقى شي مشاكل شي دي زوبستاكل فيها. صافي. ونتمنى ان شاء الله نولي نقلب لكم على شي دي كيستيون اخرين ان شاء الله، ونحاول ندرجهم لكم في شي فيديو اخر ان شاء الله. والسلام عليكم في هذا الفيديو هذا. السلام عليكم ورحمه الله.